هيا بدات ولا نجي. واش حنقول لكم؟ عيدكم مبارك. سكوت، شحال عندهم ما شافوش déjà. صح عيدكم، كل عام وانتم بمليون الف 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 خير. توحشتكم قد الدنيا. خلينا نعيد عليهم. عيدكم مبارك، ينعاد علينا وعليكم ان شاء الله بالصحة والهنا. وكملي تهضري انت. ولا هي تبكي، هي تبكي. وشنو ديت شوية وقت لبنتي لداري باش نعيش هذاك الجو هكا، parce que داك الوقت كي كنت confinée سكوت خيط هكا ما يتعاودوش، فهموني، حسوا بيا. الشوق يا ناس، الشوق واعر. وزيدوا السهرات راني نتعلم اماكم، حسيت روحي نعرف بصح finalement كي يكون ال bébé تاعكم هكا قدامكم هكا صغيوط تحسوا روحكم ما تعرفوا والو، jamais درتو couche في حياتكم. الحمد لله على النعمة. ça se voit que راني فرحانة يعني. non كيما قالت لي وحده في les messages، قالت لي ساره انا عذروك، ماشي غير راكي معذوره، روحي واستغلي وعيشي كل لحظة معاها. ربي يفرحكم ويرزقكم من واسع. باش نقول لكم الله يفرحكم ويفرحنا. خليت لكم la photo واخيرا تاع العائلة اللي كملت، الحمد لله يا ربي. مازال ان شاء الله تزيد تكمل وتكبر يا ربي، والصورة اكتملت كما يقولوا. خلونا صحة عيدكم فيها. راح ندير لها biberon عاود نولي صحيتكم. وشنو ديت شوية وقت لبنتي لداري باش نعيش هذاك الجو هكا، parce que داك الوقت كي كنت confinée سكوت خيط هكا ما يتعاودوش، فهموني، حسوا بيا. الشوق يا ناس، الشوق واعر. وزيدوا السهرات راني نتعلم اماكم، حسيت روحي نعرف بصح finalement كي يكون ال bébé تاعكم هكا قدامكم هكا صغيوط تحسوا روحكم ما تعرفوا والو، jamais درتو couche في حياتكم. الحمد لله على النعمة. ça se voit que راني فرحانة يعني. non كيما قالت لي وحده في les messages، قالت لي ساره انا عذروك، ماشي غير راكي معذوره، روحي واستغلي وعيشي كل لحظة معاها. ربي يفرحكم ويرزقكم من واسع. باش نقول لكم الله يفرحكم ويفرحنا. خليت لكم la photo واخيرا تاع العائلة اللي كملت، الحمد لله يا ربي. مازال ان شاء الله تزيد تكمل وتكبر يا ربي، والصورة اكتملت كما يقولوا. خلونا صحة عيدكم فيها. راح ندير لها biberon عاود نولي صحيتكم. شكون يتبرع ويسقي بابا؟ هيا بصحتكم. زكريا تفضل تفضل. شفاو برك بلي طيبت لكم وانا نفسها. هاي مريقه. ها شفاو. قول لي بارك الله فيك، دعي لي بالخير، صحيت. parce que حنشدها لكم متى بقى من حياتي. في عرفه. هيا بسم الله، هيا تكلوا على ربي.